تشاهدون الآن مسلسل حومة اليتامى. يا ولدي مالك حيران، بك حاجة وجهك تبان، قال عمو راني جيعان حنا يتامى. يا ولدي مالك حيران، بك حاجة وجهك تبان، قال عمو راني جيعان حنا يتامى. اقسم لي قلب كي بدا يهدر، سات عليه ليام هذا البشر، كبير في خاوتي لازم لي نبكر، جيب الخبز لأميتي قتلهم الشر، خلالي بابا مسؤولية أكبر، نقرا صباح والعشية هايم ومدر. يا عمو لو كان لقيت من أنا هجر، مليت أنا وعيت ما عنديش زهر، هو يحكي وانا نبكي الدنيا تحقر، اليتيم لاهي في غمه والهم يكبر، في قلبه حوايج يفولها وماشي عارف يعبر. شحال بتنا بالجوع ليالي والدار علينا تغدر، مفرشين حصيرة باليا وما تدي بدور. يا ولدي مالك حيران، بك حاجة وجهك تبان، قال عمو راني جيعان حنا يتامى. يا ولدي مالك حيران، بك حاجة وجهك تبان، قال عمو راني جيعان حنا يتامى. محروم الفرحة 200 كيان، الدنيا دباحة والقلب حزين، حبيبي يا ليتي دمعة عيني في عناقك راحة حضنك حنين. اسمعني يا وليدي مازال كاين الخير، القلوب قسات وعارف هم الدنيا هم كبير. يا ليتيم عايش وحداني وانت في وسط الناس تتألم دخلاني. اليوم راكي شابة. سلمك اختي، عطاتني دي فيستا بجارتنا ريما. يا وجدي قبل ما تطلع الشمس، عاد كي تطلع من يدا الصوت خفي. شدي شدي. مرحبا بك طاطا. يسلمك ربي يخليك. وانت يا فاطمة كي راكي مع صحتك؟ الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله. كي راكي دايرة اما؟ الحمد لله هايا لاباس؟ بغى ربي الحمد لله. وانت ما تمعليش الشيطان وتولي لدارك. ها بغيت تخلي خيتك على خاطرك ديك الخبوله نخيتك هذيك مداري دير الفتنة وتضل تخلي الخيام ولا لا فاطمة شا قلتي لي؟ اختي ما عندي ما نهضر اختي بلا preuve بتصاوي هاد الطفلة انغبنت عندكم بزاف. يا حاجي انغبنت الصادق مسقم وداير لها دارها وما يخصها حتى والو. اختي خلات الدنيا كاع يهضروا. العمده اللي انتي كبيرة بطاطيها الراي الزينة كي تقولي لها ما توليش، وهذا ما خممتيش عليه شكون اللي ربيه هذا بغيتي تموت يكبر بيناتنا وما توليش. وهذا هو خمم فيه كي دار كلشي ب les preuves. ودي ما ديريش على الخلاطين اللي يخلوا الخيام، والله العظيم ما عنده حتى حاجة بينه وبينها. ديري عليا انا يا ميمونة، ديري عليا. هو علاه ما جاش دروك؟ راه تحت صافي، انا ما عمرتلكش عينك. لا بغيته هو يجي، دوك يجي دوك يطلع. انا براسك في وجهي انا نكع ما نسواش عندك. تسوي ما تسوي تسوي وتغلي انت يا مامو العين. شوفي ما يدوم لك حتى واحد في هالدنيا غير مولا دارك اللي يدوم لك. انا على الشيطان وديري الراي اللي بكيك ماشي اللي يضحك عليك. وانت فاطمة راكي كبيرة والكبير ربي على الشيطان، قولي لها ولي لدارك تي غادي تدومي لها. اختي بنتي انغبنت، ديروا عندها بلاصتي. ما جاءت ما تعرت ما والو ما يخصها والو. اختي بنتي انغبنت. يا اختي شوفي انا اللي عليا درته، راني جيت ياك دوك يطلع. تعرفي ميمونة قليله خليه البير بخطاه. على خير ميمونة. هو علاه ما طلعش؟ نطلع هكا زيري روحك، لو كان نهار الاول زيرتي روحك ما توصليش هذا الموصل. كنت نقول لك كنت نقول لك زيري روحك. حمودو ça va صاحبي كي راك؟ والله لا رحمه الحمد لله. ما لا رحمه ولا كيما هكا خويا يمكن والو. خسر معايا خويا. فاش؟ البارح موسيقى كاع الليل à fond. اسمح لي حموده خويا على بالي شكلتها بغيت اسمح لي على كل حال صاحبي. وراك عارف باللي ماري عندي انا عايش عيشه تاع رومانسية صاحبي والشيبانيه شوية راهي غابنتني ماش قابله من حسن عاوني. خطيك من هادو الصوالح واش من رومانسية؟ والله العظيم ماني مخسر حموده اسمح طلب لي ربي يهديني. وروح صلي معانا ان شاء الله. ان شاء الله حموده انت خويا واسمح لي وراني هنا صاحبي باش باغي نحكي عاشق لك في بلاصتي تبكي راني عشقاني. اي انا في الله يهديك خويا، هذا الانسان ما بغاش يتسقم. السلام عليكم. وعليكم السلام. عطيني ولدي عطيني توحشته. الدومو l'artiste صاحبي. خالتي كي دايرة؟ الحمد لله حنا غاية. دليله ما توليش دارك. نولي كاع اللي درته بغيتني نولي؟ راك حاصي روحك ولا مالك؟ يا دي انا متهميني انا ما درت والو. les preuves les preuves les preuves يا عباد الله les preuves. يا دي انا ماما كنخصها دراهم الكريه عطيتها دراهم الكريه وفافا هي اللي دارت مشكلة. شوفي اخر كلمة انا ما غادي نقوي هضره ما والو. طلعت خالتي ورديتوها. ترجعي لدارك ولا نوصلوا بعيد. راني نقول لك دليل. هيا بدي ولدك وهو دير l'auto تاعته. ما سمحي لي ما يدوم لي غير راجلي وولدي. سمحي لي ميمتي تهلاي في روحك. روحي. وخالتي على ما تلعلو الشيطان. هو هادي مرتي وراني معاها بغوريان بيت فركسولي العش ولا كيفاه؟ ليا خليت العش؟ شوفي انا غادي نقول لك حاجة، انا داري هي محلولة خاطر انا الصادق راجل ورقبه، بصح نتوما راكم ديروا لي في خلاط والله لا عيب عليكم. اكثرية انتيا. انا خاطيني راني نقول لك المهم غدوه ان شاء الله نخرجكم في اللي تاكلوا la crème. قلت لك ما تدخليش روحك غادي تربحي غير العيب. خليها نهار اللي يحاوزها تيب الباب مبلع نقولها واللي عنده يخبطها ويردها. اوه حيراني retard، راني retard على القراية. انيسة انيسة نسيتي التليفون تاعك. Merci beaucoup خويا الله يحفظك. بارك الله فيك. كاش مشكل. Merci beaucoup. ربي يكثر من مثالك الله يحفظك. شكرا. السلام عليكم. أنتم السابقون ونحن اللاحقون، إنا لله وإنا إليه راجعون. شتي أختي ياسمين كي صغيرهم كي كبيرهم كي الغني كي الفقير، كاع كل واحد وراح لبلاصته. شتي كلمة زي كاع ما كمل صوالحها في هذه الدنيا. الله يرحمكم ويسلمكم. الله يرحم. هيا أختي ياسمين نروحوا للقبر تاع بويا. هيا. أختي ياسمين هذا هو قبر تاع بويا، هيا نقرا عليه سورة الفاتحة. الله يرحمك يا بويا. يرحمه. ملي رحت الضحكة ما زادتش عاد لينا. ملي رحت تاع خاوية. يا بويا وحشك قتلني. وحشك دمرني. الدنيا بلا بيك، الدنيا بلا بيك ما فيهاش، ما عندهاش كاع قيمة الدنيا بلا بيك بويا. صاي ما تبكيش هكا راك تزيدي فيا. صاي واش من فرحة يا بويا، واش من فرحة، واش من فرحة وانت مدفون تحت التراب، واش من فرحة وانت مغطي من تحت الحجاب. الله يرحمك يا ابويا، الله يرحمك. صاي صاي غير قبرت ابويا ترحموني. الله يرحمك يا ابويا. ابن عمي هبلتونا نتوما والله. عندك 35000 خويا. 35000 خويا، حبه خيار وحبه دنجال 35000. هادي خلصني خويا، واحد راه نايض صباح الله بيت هبلني. وليد عمي شو ولا هذا؟ ثاني السر ما عندكش؟ عندي صرف والله. هيا من بعد روح دي الصرف. هيا الله يعاونك خويا، الله يعاونك. ça y est كمال pas problème. السلام عليكم. اهلا زارتنا بركة. ميرسي. والله لا ça fait plaisir. شوفلير تاع اليوم. شوفلير، شوف شوفلير تاع اليوم، كرم تاع اليوم، طماطيس، كلشي كاين. مرحبا بك. شوف تا خاصني كيلو ورطة تاع كروم وزوج كيلو تاع شوفلير، 4 كيلو بطاطا. شو ما تهضري ما والو، انت كي راكي عندي غادي كلشي تديه باطل اليوم. زعقيو وزارتنا بركة صاحبي. بسباس ثاني مليح المرقه. واه واه زيد طوماطيس، زيدك 3 كيلو. زيدك ثاني طوماطيس من عندي هذه. ها لوبيا على بالك تجي شابه في المرقه. تستاهلي. واه هذه من عندي، هذه الخضرة نحفن. وكل يوم مرحبا بك. الله يحفظك. والله والله لا انت يا ناس مليح بالبزاف. زعقيو غير ما كنتش عارفت لك. هاكي زيدي شوية بصله مليح. ومرحبا بك في كل وقت. مانيش مأمن باللي يمينه بتحومتي راه هنا عندي. وما قلتليش على le prix؟ تاش دراهم، انت بروحك دراهم، ما تهضريش على الدراهم من على الشيطان. هاكي شوف صدق خويا، انايا نقول لك والله كنت هذا ال geste كبر فيا بالبزاف، نجي كل يوم. وين ما تخصك الخضرة روحي عندي. pas de problème، ما تخممش، كل يوم نجي. السلام عليكم. Ça va لاباس؟ تاع الصباح؟ تليفون. Ça va؟ هادي بلاصتي. مرحبا بك، انا ثاني مولي في الريحنا. معليش، نقدر نجمع؟ merci beaucoup، الله يحفظك. كي راكي ça va؟ والله لا ça va الحمد لله، انت كي راك غاية؟ والله لا bien. Ça fait plaisir الصباح رديت لي تليفون وكاع، قليل الناس اللي يديروا كيما هكاك. ماشي مشكل، normal. كاينين ولاد حرام على بالك، يلقى تليفون باينة بلي غادي يديه. بصير بكثر خيرك، ربي يحفظك. Merci beaucoup. Pas problème. ماشي مشكل. يسموك شيراز انت؟ اعز الاسامي. الله يسلمك. معاك ناصر. معرفة خير، متشرفين. الله يسلمك. والله ça fait grand plaisir. شنو ديري في حياتك؟ جامعية، هذا العام نتخرج ان شاء الله. إيه، ما شاء الله. راني دايرة قانون محاميه. ربي يوفقك ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. وانت؟ انا نخدم في شركة. الله يبارك. شركة خاصة. اي مليح، ربي يعاونك ان شاء الله. والديك. واه اللفعه الصفراء كي راكي تخرجي ما كي خايفة ما والو، كاع الخراط اللي راكي دايرته الليلة ندقدقك الخلبه. او بن عمي هادي ما يتخرج لي هادي، عاود تقيت هذا الوقت ثاني تعاود تعطيني صوتك كيما الخطرة اللي فاتت. راني خايفة انا يا ابن عمي، شنو هذا؟ ما درتيش والو. علاش كاين؟ لا وانت كيش ما درتي؟ ما درت والو، شنو ندير؟ ما درت غير محصلين فيا، انا غير محصلين فيا، انا والله ما درت حيا. هاي والله انا بغينا ناس ملاح. C'est bon. شكرا. هيا دروك انا عندي صوالح. ان شاء الله معرفة خير خويا، ربي يعاونك ان شاء الله. Merci beaucoup. زعما هذا خدام في الشركة، عندي تليفون simple مهرس، مشكيتش. الله يجيب الخير. الله يبارك. قايمة بالواجب اسيدي، الطفلة هذه اللي كنت نحوس عليها انايا. ما شاء الله. فتيحه. Oui monsieur. ربحي ربحي، نحتاجك. D'accord. ما شاء الله ما شاء الله. اروحي اروحي. الله يبارك. جمعي جمعي. راكي مليحة فتيحه؟ الحمد لله، وانت صحتك مليحة؟ Ça va لاباس. الحمد لله. راكي لاقي روحك في المحل؟ Ça va الحمد لله يا ربي. غاية. شوفي انا خممت، تي راكي عندي بالك في واحد 4 ولا 5 mois عندي في الخدمة هنايا هكذا. يا اخي راكي عجبتني في الخدمة ما شاء الله، راكي قايمة بالواجب تاعك وشوية فوقه هكذا. انا عندي ليك une grande surprise. J'ai réfléchi bien، طلعت وهبطت، غادي نعطيك واحد la surprise، بصح ما تهضريهاش قدام فافا، هذه بيني وبينك وفقط. ان شاء الله. OK؟ La surprise هذه نقولها لك ولا من بعد نقولها لك في التليفون؟ لا غير قولها لي معليش. دوكا شوفي انا خممت باش نديرك انت ال patronne، باش انت تولي ال gérante هنايا، انت اللي تخلصي الخدامة وانت اللي تدخلي الدراهم وانت اللي تخرجي الدراهم، يعني يحب يقول انت ال chef. Tu vois انت الشيف هنا، ما كاينش اللي يكسر لك راسك، كاين انا وكاين انت وفقط، ما كاين لا فافا لا خدامات واحد اخرين. OK؟ D'accord. تفاهمين؟ متفاهمين. Bon concernant الشهرية راهي عجبتك ça va ولا نزيدوا لك شوية؟ لا راهي مليحة الحمد لله. راهي مليحة؟ الحمد لله. صح. اليوم غادي نعطيك واحد المكتوب هكذا باش تعاوني روحك، en attendant ندير la décision تاعك مع الادارة باش تكوني انت ال patronne تاعنا. غير خلي عليك. لا لا معليش ولا غير خلي. لا jamais. شهريتي كافيتني الحمد لله. Jamais سموني نعطيك دراهم انا، parce que انا خدمتك هي، انا خدمتك هي اللي عجبتني، انا خدمتك نعطيك دراهم انا، ما عنديش مشكل، sans problème هكذا. هذه ديريها في المكتوب تاعك، عاوني روحك. ميرسي هكذا. ميرسي ربي وبيني لي sur le terrain ان شاء الله. OK؟ هيا ربي يعاونك، روحي تربحي. الله يسهل الله يسهل الله يسهل ان شاء الله. ها البنات، ها الخدامة اللي نحوسوا عليها، ما كاين لا فافا لا والو، فاتحة هي gérante، هضره قليله. استغفر الله، والله لا كلاوني بالكريدي، كلاوني ذا العباد كلاوني، والله لا كلاوني، والله لا ابو يا خي، والله ما عاد كي غادي ندير معاهم. سي بالحاج. اهلا سي بغداد. اهلا سي بالحاج، كي راك ملاح؟ لاباس عاودي. لاباس الحمد لله. مالك كطابك وال registre؟ والله يا بالحاج خويا شبه نقول لك، هذاك سفيان هذاك راه مطرطقني في دراهم كبار بيه بصحابة. ودي انت فاني راك تشكل، بقاتش تجارة بقاش registre بقاش شيء. هذه روح عندي ديك التجارة اللي تصوروا في عام تصوروا في ليلة. صح روح جمعي، روح جمعي. ايا خبرني على هذه الخدمة سي بالحاج وريها لي، راني نقلع نواضري ونعطيك وذني. ونتصنت. روح بسم الله. عندك راس مال شباب؟ عندي راس مال غاية الله يبارك. هي راس مال ارواح نخدمو. بصح عشان نخدم؟ ارواح عندي في الليل نتفاهموا، الطابله لعبوا بوكر منها بزاف. صح. كارطه دومينو تدي دراهم بغداد، ساعفني بغداد والله غير لو وليت تلعب بدراهم، قادر في ليلة تدي سكنه، في ليلة تدي l'auto، انت تتبع لي في التجارة وال registre وال crédit وكاع. واه ماذا بيا واه ونجي ما نخدم معاك. دير بور تبغي من الليلة، روح مرحبا. ونجي بسياسة، نجي معاك بسياسة ونجيب الدراهم ولا نجي هكا؟ واليوم روح تشوف ومن بعد تجيب الدراهم ونبداو نلعبوا. اليوم تدخل في ال jeu حبه حبه ومن بعد نبداو نلعبوا direct ودير دراهم. انا تعرفني كي داير. وانا عارفك راك لاباس عليك انت. حاب انا ما تبعت لا تجارة لا والو، ما باقي تجارة ما باقي والو. يا خويا انا نجي معاك نخدم هذه الخدمة. اروح عندي ونخدمو، خطيك منها صوالح، خطيك من ذو les registres والصوالح. يا ودي شوف ال registre تبقى على خير. راني ما تجيب الحاج. سي بغداد تطلع قادر في شهر تولي ملياردير، خطيك من هذا ال bricole، حواني تجارة كريدي منا يعيوك باطل. نجي ان شاء الله، نجي ان شاء الله. هيا على ربي. اي سي بالحاج الله يفتح عليك. هيا السلام عليكم. الله يحفظك سي. صح اخويا. بارك الله فيك. صح. نخدم انا، نخدم ندير ونتكل على مولانا ونخدم. ايوا عجبتكم بلاصة هنا؟ ما شاء الله. انا قلت خرجكم تاكلوا la crème باش ربي يصفي القلوب. ربي يحفظك وربي يخليك ليا ان شاء الله يا ربي. هيا ها هيا شوفي، ها انت يا بنتي تقعد عندي وما خصها والو، هيا ها ولات المياه لمجاريها. شتي يما قلت لك بلي سيطك قلبها ابيض، قلت لك والله لا غير الشيطان كان دايرها بيناتنا وما نسيبي مسقم الله يبارك. واخويا راني جاي دوك نجيب لكم les éponges. روح مسقم مسقم والله لا نسيبي مسقم مسكين والله قلبها حنين. ايوا بدا الحال والله. هاكي دليله هاك. ميرسي عمري ميرسي. خالتي هاكي ضربي la crème دوك نجيب لكم انتوما. صح ربي يحفظك. شوف كولي ما كولي كولي دوقي. بسم الله. سمحوا لي شربت قدامك. معليش دوك يجيب لنا حنا راه جايب لنا ثاني. بصحتكم بصحتكم. هاكي سيتي هاكي. كريبوني هذا من مركز شابه. راني جاي نجيب قرعه موشي. هاكي والله ما تزعفيش. هاكي لا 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 والله ما يجي في فمك. هاكي ما تاعي ما تزعفيش. والله شوفي حبوك ما تزعفيش. هاكي عوج عوج والله ما يتسقم. حاسبني اني نطلب عليه قداه بيبي صغير وما ياكلهاش هذه، ولدك كنت تعطيها له ما ياكلهاش. على الشيطان فاطمة خيتين على الشيطان. الشيطان الله ينعله ويخزيه. ماكم شي كاين؟ ما كاينش كاين. واه امك مالها؟ ومرتك ياك حاسبني اني نطلب عليك. ها la crème كمل واش نديكم. la crème كمل فيا انا la crème كمل وكنت ما تسقمش toujours كيما هاك. نوضي نوضي روح امها نوضي. وانتيا بالك انت تعيطي ليا. مرقتها. فاش مرقتها؟ مرقتها شو ولا هذا مرقتها. وهذه ما هذه شك حاسبها الله غالب la crème كمل. او الصدق كوني جبت لها عطيت لها تاعي وبلا عليا هذا التنقريش. صافي هذه مك الخضراء دخلت لي في سوقي ولا كيفاه؟ لا بصح بزاف فضحت. هذه كولي la crème بغات تزعف ولا كولي كولي خالتي كولي ما ديريش عليها، هي غايره منك. انا علاه تغير مني؟ يعطيها حالتي. هاني ناكل فيها، هاني ناكل فيها انا. عطيها حالتي وتي حالي. هذه ها كولومه الدومه كل la crème. كولي كولي دليله ما ديريش دوك نشرو لها وديرها. هادي تيوي ما خرجك معاك في المشاكل. حي عليا. انا على الشيطان الغاشي راهم يشوفوا فينا. انا نقعد كمل روحوا ولا بغيتو روحوا ويا.